شريتي الدار في واحد البلاصة اللي ما عجباتكش، هادشي ما طراش لك انت، طرا لبزاف ديال الناس. شريتي appartement وما فيهاش الدعم، هادشي يعني ماشي انت اللي طرا لك، طرا لبزاف ديال الناس. في هاد الفيديو هذا غادي نوريكم كيفاش غتستافدوا من الدعم، كيفاش غادي تلقاو ديور بثمن مزيان، يعني البلاصة اللي غتستقروا فيها، حيت الانسان كيبغي الاستقرار ماشي كل مرة يتحول. غادي نوريكم يعني شنو هما احسن البلايص اللي تقدروا تسكنوا فيهم في المغرب. دابا كما معروف، دعم السكن جا باش عاون بزاف ديال الناس. الناس ولات تجي تسكن في ديور كبار، appartement ات كبار، الثمن اللي هو مزيان. الناس ما يبقاوش معمرين راسهم غير مدينة كبيره، حيت مدينة كبيرة بعض المرات خصك تشوف، كل واحد خصو يشوف هو فين باغي يسكن، شنو هما الحوايج اللي باغي. كاين الناس اللي كتبغي الطبيعه، كاين الناس اللي كتبغي ال calme، كل واحد شنو كيبغي. يعني اول حاجة خصكم تحددوا هي البلاصة اللي باغيين تمشيو ليها. الحاجة الثانية خصكم تشوفوا الثمن والجودة والموقع. انا ملي كندويو على الثمن، بغيتو باحسن اثمنه. اذا كان فيهم الدعم ديال 10 المليون راه كيكونوا احسن من الدعم ديال اللي فيه 5 المليون، يعني كيكونوا فيهم مساحات اللي هما زايدين، كيكون فيهم avantage البني جديد، يعني permis d'habiter 2023، كيكون فيهم بزاف ديال الحوايج اللي هما زايدين. قلنا كنشوفوا الثمن، كنشوفوا ثاني حاجة هو الموقع. بزاف ديال الناس غادي يقولوا باش غادي نعرف انا موقع مزيان؟ يعني كاينين جوج ديال الحوايج اللي مهمين باش تعرفوا باش انه موقع مزيان: تكون قريب لل centre-ville، كندوي على المركز ديال المدينة هو الاول. ثاني حاجة، المدينة كانت بحرية وفيها البحر، خص يكون قريب من البحر، هادشي باش كنعرفوا مزيان. donc هادو هما الحوايج اللي كاينين. بحال ال projet حنا اللي عندنا بجديد، علاش اختارينا هذاك؟ عندك 5 دقائق كتوصل لل centre-ville، عندك 7 دقائق كتوصل للبحر، موقع مزيان. هادشي مثلا دوبليكسات 30 مليون وفيهم 10 مليون ديال الدعم، بغيتي توصل للمدينة عندك 5 دقائق، بغيتي توصل للبحر عندك 5 دقائق. ديال اسفي حتى هما حدا الخدمه. ثالث حاجة غادي ندويو عليها هي الجوده، يعني الجودة ديال البني كتبقى هي واحد الحاجة مهمه، حيت كما معروف اي شقه كتاخذها غادي تخسر عليها بزاف ديال الفلوس الا ما كانتش فيها الجوده، تحتاج تعاودها كامله، غتحتاج تعاود تبني فيها، يعني الثمن اللي كتاخذها به ماشي هو الثمن باش شريتيها، يعني غتزيد عليه اصلاحات واحد 10 مليون على الاقل، مثلا سكن اقتصادي ولا في دوبليكس، يعني باش انك غادي تقدر تقاد هذيك الشقة ديالك. داكشي اش كندويو على الجوده، حتى هي مهمه، حتى هي نقلبوا عليها مزيان ونشوفوا في احسن بلاصة واحسن الشقق. حنا عندنا مشاريع اللي هما كبار، اللي بالنسبة للناس اللي باغيين ياخذوا واحد البقعة ارضية ويبنيو ست appartement ات ويقسموهم بيناتهم، ولا شي واحد المقاول بغى يبني ويبيع، مرحبا به. عندنا مشاريع من 50 مليون وانت غادي طالع، عندنا حتى 23 مليون محلات في جديده. عندنا بيرو 72 مليون، عندنا يعني appartement ات ديال المونديال اللي تكريوهم 87 مليون كبار، ولا تسكنوا في appartement ات كبار haut standing. عندنا جميع انواع المشاريع من مليار حتى ل 100 مليار. الناس المستثمرين باغي يستثمروا في شي حاجة اللي هي كبيرة واعرة وباغيين يوجدوا المونديال، عندنا لكم واحد الحاجة اللي هي واعره. تواصلوا معنا في هذا الرقم الخاص وشكرا.